السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله درت معكم جوله في بريمارك. كنت مشيت ولقيتهم دايرين السولد في بعض الاشياء وقلت علاش لا ما نشاركهمش معكم. ما كتشوفوا معايا هذا البول كان كيدير 18 اورو، رجعوه ب 10 اورو. كاين هكا بهاد الكولور دايره بحال شكل الكاميل بحال هكاك. وهذا كان كيدير 8 اورو ناقصين منه غير 1 اورو ولا كيدير 7، يعني بالباج هكا خفيف. غير هاد لا كولور بوحدها اللي ناقصين منها. هاد لو بول كان كيدير 16 اورو ولا كيدير 7 اورو. هذا غليظ كما كتعرفوا دابا هاد لي بوطون هاد اللي يجي لي بحال هكا خارجين على مود، والتوب ديالو بحال هكا غليظ يعني سخيخن بزاف. كاين فيه لي تاي. هذا كان كيدير 10 اورو ولا كيدير 5 اورو بحال كت عندي باردر هكا كيجي سواغي فيه بحال صابري ان تي بو. كاين بلو نوار. هاد الدودون كان كيدير 17 اورو ولا كيدير 14 اورو. كاينين هما دوك لي دودون اللي خفاف هكا اللي كيتجمعوا في اليد. كاين بليزيور كولور. كاين هاد لو نوار كيف ما كتشوفوا، هما كيجوا قصار ماشي طوال. وكاين هاد لو روز كيجي على هاد الشكل، كيجوا مقيزمين ماشي من دوك لي دودون لي طوال. حتى هو ميم بري فاسون. وهذا حتى هو فيغ كاكي، حتى هو كيدير 14 اورو او ليو 17 اورو. هذه باركا كانت كدير 45 اورو ولات كدير 30 اورو. بالحق غليظه بزاف، فيها الدو كولور هكا باج نوار. كتجي على هذا الشكل يعني سخونه بزاف، هذه كتليق للثلج والسكي. وهذا هادو حتى هما دي فيست. كاين دو كولور، كاين هاد لو نوار وكاين هاد لو بحال البلون بحال الباج، جات بلون باج بيناتهم اونتر لي دو. زويونين حتى همايا كيديروا 10 اورو. هادو غير هكا غير بحال الاشارب اللي مسولدي وقلت نصوروا لكم. كيدير 4 اورو او ليو دو 8 اورو. كاع داكشي اللي باليا مسولدي صورتو لكم. هادو دي بونطالون بحال هكا كارو. كاين هذا اللي كارو ديالو شويه غلاط، وكاين هذا اللي كارو ديالو شويه خفيفين. هادو دي بونطالون صيفيين كيديروا 10 اورو. هذا بحال ان جوغين، بحال ان بونطالون سور فيتمون، حتى هو كيدير 10 اورو. هذه بلازر كاينه هكا بالباج، فيها دي غايور هكا شويه خفاف، حتى هي كدير 10 اورو. كنقول لكم لي بري سولدي. وهذه كانوا كيديروا 17 اورو هذوك لي بلازر، ولاو كيديروا 10 اورو. هذه بحالها حتى هي لا ميم شوز كدير 10 اورو. هادو كيف ما كتشوفوا دي تيشيرت ديسني كانوا كيديروا 10 اورو ولاو كيديروا 5 اورو. كاين هاد الغوج وكاين الاخر لو بلون اللي حداه كيجوا على هذا الشكل، حتى هما صيفيين. هادي ان سويت هكا بالغري فونسي، حتى هي زويونه سبور. كدير 7 اورو او ليو دو 14 اورو جوبونس. هادو دي شوميز هكا خفاف صيفيين. انا كاع داكشي اللي باليا مسولدي قلت نصوروا لكم. هادي هكا بالفيولي بالموف كلير، حتى هي كدير 4 اورو. كدير 7 اورو. كاينه بهاد لا كولور وكاينه هاد لا كولور الاخرى. هادي امبريمي يعني فيها بليزيور كولور. كتشوفوا على هذا الشكل. هادو صيفيين. هنايا ليطاج التحتاني هو اللي فيه الحوايج ديال هكا ديال لي فام. هادشي اللي كان فيه مسولدي. هنا طلعت بلاصه البيجاما. هذا غير ساكادو وقلت نشاركو معكم، هو الوحيد اللي مسولدينو دايرين ليه 10 اورو. هادو دي شوسون دي بونطوفل كيديروا 4 اورو، ناقصين منهم جوبونس غير 1 اورو، كانوا كيديروا 5. هذا لو او بحال ان بينوار هكا خفيف، يعني كتاخدي مع الشورت ديالو، كيدير 7 اورو. هادو دي سوتيان غورج خفيفين، ما غير ماشي رومبوغي، زعما كيديروا 4 اورو. البروبليم في لي بيجاما كنلقاو غير لو او، ما كنلقاوش لي با، يعني مسولدين غير لو او. داكشي واقع لي شايط هما اللي مسولدينو. هادو دي شورت كيديروا 4 اورو. كيف ما كتشوفوا كيجي امبريمي على هذا الشكل. هذا حتى هو ان او دو بيجاما زويون، مي دوماج ما كاينش لو بونطالون ديالو. كيدير حتى هو 8 اورو. هذه حتى هي شوميز هكا او ديال بيجاما، كتجي هكا بلي بوطون، كدير 7 اورو. هذا حتى هو ان بول غري زوينه، هذه فنه سخونه وكلشي، ولكن كاين غير لو او. كدير حتى هي 5 اورو او ليو 10 اورو، يعني ناقصين فيها 50%، مي ما كاينش لو بونطالون. هذا بالحق اونصومبل، هذا الشورت داير ليه 4 اورو او ليو جوبونس دو 8 اورو.
وهذا لو او ديالو داير 8 يورو كيف ما كنشوفوا ديال ديسني سخانين، داير 6 يورو ماشي 8 يورو، سمحوا لي. كيجيو على هذا الشكل، هادو لي ميم غير هادو في البلون والاخر في الكري، حتى هو كيدير 6 يورو لو او ولو با ديالو 4 يورو. بالحق هادو ما بقاوش فيهم لي طاي. هذا ان شورت ما عندوش لو او ديالو ولا ما لقيناش بعدا حنا، كيدير 4 يورو. هذا حتى هو ان تي شورت لو او ديال بيجاما ما عندوش لو با ديالو. هنايا دي بوت هادو كيديروا 10 يورو او ليو دو 20 يورو جو بونس. هادو بالحق كاينين فيهم لي طاي وكلشي موجودين، كيف ما كتشوفوا كاينه منهم كونتيتي كثيره. هادو حتى همايا كاينين كيدير 11 يورو او ليو دو 22 يورو، ناقصين منهم 50%. بالنسبه للغايون بيجاما شوسور هادشي اللي كاين دابا دزت بلاصه تاع الدراري الصغار. هذا كيف ما كتشوفوا لي باسكيت جو بونس كيديروا 7 يورو. هادو دي بونطالون انا كنصور لكم غير داكشي اللي مسولدي، كيديروا 7 يورو. كاين على هاد الجين حتى هوايا. هادو بالنسبه للسيتون الفوق، سيتون بالنسبه للكارسون سيتون حتى ل15 هاد الغايون. هذا كيدير 7 يورو حتى هو او ليو 14 يورو. وناقصين في هاد لي تيشيرت، ما ناقصينش فيه بزاف د الحوايج. هاد التيشيرت كيدير 5 يورو او ليو 9 يورو. هنا جينا للغايون من يعني من جو بونس من 3 ans حتى ل 6 ans. ناقصين في هاد لي سويت هادو ماكسيموم 6 ans كيديروا 6 يورو او ليو 12 يورو. كاينين بهاد الكولور وكاينين بالغوز. ناقصين هاد لو جيلي بحال هكا سخون كيجي بولير كيسخن هكا تحت من لافيس او ليو 6 يورو داير لهم 3 يورو، ولكن هادو بالنسبه اللي عندهم وليدات الصغار. هادو حتى هما هاد لي باركا ناقصين منهم جو بونس 50%، كيديروا 10 يورو او ليو 23 يورو يعني بلوس كو 50%. هاد لي دودون كيبقاو ب 7 يورو او ليو 14 يورو. هذه حتى هي بحال امبيرميابل يعني غير على قبل الشتا كتلبسيها هكاك، كدير 7 يورو او ليو 14 يورو. كيف ما كتشوفوا كتجي فوق من لي فيست. هذا ان تيشيرت ميكي ماوس حتى هما ناقصين منه. هذا ان بونطالون كيبقى جو بونس ب 7 يورو. هادو ديال سبور ديال فوت كانوا كيديروا 11 يورو داير لهم 6 يورو. الشورت و التيشيرت ديالو كاين في هاد لا كولور وكاينه في البيستاش. هاد لا كولور هادي اللي حداه. هادو اللي قلت لكم قبيله هما هادو كاين بهاد الغوز وباللي شفنا قبيله هذاك الكرونا. هنايا لي بيجاما او ليو 16 يورو داير لهم 8 يورو. كاينه هادي تيشيرت هادو بحق داير لهم 6 يورو. ها هما هادو هما اللي ديال 8 يورو. هادو بالمونش لونغ ومع السراول ديالهم بحق ما بقاوش لي طاي. كيف ما كتشوفوا زوينين سخانين. هادو حتى هما دي بيجاما ديك لي كومبينيزون كيديروا 7 يورو او ليو 14 يورو. كيجيو على هذا الشكل سخانين بولير. كاينين فيهم هاد لي دو موديل. هادو دي شوسون بونطوفل جو بونس كيديروا 4 يورو. ناقصين من هاد البيج وناقصين هادوك التحتانيين البلو لي ميم. هادو جيت هنا بلاصه البيبي غارسون يعني من 3 ans لتحت كيديروا على 3 يورو. هذاك اللي هاد الدودون كيف ما كتشوفوا هكا بلي زيتوال كيدير جو بونس كيدير 10 يورو او ليو جو بونس 20 يورو. هادي بحال ان سورفيتمون كتجيب البونطالون ديالها زوينه حتى هي كدير 7 يورو او ليو 14 يورو. هادو غارسون من 3 ans حتى من 0 حتى ل 3 ans 0 موا حتى من لا نيسانس حتى ل 3 ans. هادي ديال لي في هكا كسيوه مع لي با ديالها كدير 7 يورو او ليو 14 يورو. هادو بونطالون غارسون كاين بحال هكا بهاد لا كولور موتارد وكاين بالكري كيديروا 3 يورو. هاد لي بونطالون ناقصين فيهم او ليو 6 يورو. هنايا هاني هادو بحال البيجاما بحال هكا ديال لا نيسانس كدير 7 يورو. كاينه بيجاما البودي ديالها بلو بوني بالبافوار يعني كومبلي بلو بونطالون سي. هذا ان جيلي جو بونس كيدير حتى هو 4 يورو او ليو دو 8 يورو.
هادو ديال كوتي زعما ديال البيبي في. هادو الجاكيطات زوينين فنين كيديروا 7 اورو او ليو د 14 اورو كيف ما كتشوفوا. هادو من لا نيسونس حتى ل 3 ans. هادي بحال الجاكيطه بحال شكل دودون ديال البنيتات الصغار كدير 5 اورو او ليو د 10 اورو. لي بيبي ناقصين ليهم بزاف. هادي حتى هي كدير 10 اورو او ليو د 20 اورو. هاد الكسيوه كيف ما كتشوفوا غزاله فنيونه كدير 4 اورو. هادي بحال كومبينيزون بونطالون كدير جوبونس 7 اورو. هادو دي شوسون كيديروا 4 اورو ديال لا نيسونس حتى هما. هادو دي كسيوات كيديروا 10 اورو كيكونوا 3 بياس. هادي حتى هي 3 بياس بونطالون لو او اي لا فيست هي كدير 10 اورو. يعني اللي عنده بحال هكا الوليدات الصغار كاين عندهم لو شوا. هذا كيديروا 10 اورو. هاد لي فيست حتى هما او ليو دو 20 اورو. هادي لا فيست كيف ما كتشوفوا كدير 10 اورو او ليو 18 اورو. هنايا مشينا للبلاصه اللي فيها البنيتات ولكن من 4 سنين الفوق. هادي حتى هي اون فيست كدير 10 اورو. هذا تيشيرت ديال ديسني حتى هو كيدير 4 اورو او ليو دو 8 اورو. هذا حتى هو تيشيرت مانش لونغ حتى هو كيدير 3 اورو. هادي بحال ان سويت غير بوحدها ما عندهاش لو با ديالها كدير 6 اورو او ليو 10 اورو. هادي حتى هي كدير 6 اورو او ليو 12 اورو. حنا ديما في الغايون في هادو. هادي 11 12 ans. هادي فيهم لي تاي. هذا ان بول زويون حتى هو بزاف سخيخان وزوين ناقصين فيه جوبونس 50% كيدير 7 اورو او ليو دو 14 اورو. هذا حتى هو بول كيف ما كتشوفوا كيدير 7 اورو او ليو 13 اورو. حتى هو سخون بزاف. هادي دودون كيدير 10 اورو او ليو دو 20 اورو. كيجي فيهم لا كابيش ديالو بحال هكا بالكري. هادي كسيوه بحال هكا كتلبس مع ليبا كدير حتى هي جوبونس 7 اورو. كدير 5 اورو ماشي 7 اورو. كدير هنايا لي باسكيت في كيديروا 7 اورو فيهم كيلكو تاي باقي فيهم شويه. هذا دزنا البلاصه ديال الفراش كدير هذا بارير دو لي اون بلاص كيدير 15 اورو كيف ما كتشوفوا. هذه ديكوراسيون بحال هكا بوجي ايطوال بالدوري كدير جوبونس 3 اورو. هادو دي بول كيديروا 2 اورو هكايا هادوك لي كوتي ديالهم بالدوري. هادي اون اسيات هي كدير 3 اورو جوبونس كيف ما كتشوفوا. هذا بول ولكن كبر من الاخرى كدير 4 اورو او ليو دو 8 اورو. يعني هنا لا بلوبار ناقصين 50%. هادي بحال هكا ديكوراسيون 7 اورو كتجي اون بلانت بحال هكا بلاستيك. هادو حتى هما زويونين ناقصين فيهم كيبقاو 3 اورو او ليو دو 6 اورو كيجيو بلارجونتي على هاد الشكل. هادو جوبونس 50 سنتيم. هادو كدير تقريبا 70 سنتيم بحال هكا. هادي اون غورد كدير جوبونس 4 اورو ديال البنيتات الصغار بالغوز. هادي بوجي حتى هي كدير 1 اورو 50 او ليو 3 اورو كتجي بحال هكا بدوري. هادو دي بوجي اخرين كيديروا 3 اورو. هادو 2 اورو ناقصين بزاف غير في لي بوجي شي الاخر لا. هذا لا اوس ديال كوسان كيدير 3 اورو او ليو دو 5 اورو ناقصين غير في هذا الموديل. هنا جينا للغيون ديال الرجال ناقصين بحق ناقصين بزاف فيهم. هنا كيديروا هاد كيما كتشوفوا هاد الباركا ب 30 اورو. البلاصه هنا ديال الرجال بان ناقصين مع درت دوره عاد بديت كنصور ناقصين با مال دو شوز. كاينه بالغوج هاد الباركا وكاينه بالبلو مارين. هادي حتى هي اون دودون 30 اورو لوتو لا مارك لوتو بحال هكا كيجي على هاد الشكل. هادي حتى هي دودون كدير جوبونس 20 اورو او ليو دو 40 اورو كيف ما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل. كدير 20 اورو او ليو دو 40 اورو. هادي حتى هي دودون ناقصين بريسك في كلشي لي فيست ديال الغيون اوم كدير لا ميم شوز حتى هي 20 اورو. هادو لي جوغين بونطالون سورفيتمون ناقصين فيهم حتى هما 50% جوبونس كيبقاو ب 7 اورو او ليو دو 14 اورو. كيبقاو ب 7 اورو كيف ما كتشوفوا او ليو دو 14 اورو. هذا ان سويت هذا كاين حتى لو بونطالون ديالو
كيجي على هذا الشكل بلا كابوش، كيدير 10 يورو. هذا حتى هويا دايرين سور فيتمون، كاين هي وكاين لو بونطالون ديالها كاين حداها كيف ما كتشوفوا. لو بونطالون كيدير 7 يورو او ليو دو 14 يورو، وكدير 10 يورو او ليو 18 يورو. كاين في هاد لا كولور عاوتاني بالغري. هادو كاين غير لو او، ما كاينش لو بونطالون. كاين لا كاسويت بلا كابوش كيديروا حتى هما 10 يورو او ليو 18 يورو. هذا دودون حتى هي اون فيست كدير جو بونس حتى هي 20 يورو، نتاكد من البري. كدير 20 يورو او ليو دو 40 يورو. هذه ان سويت هكا بالبيج كدير حتى هي 9 يورو او ليو 18 يورو. هادو كانوا كيديروا 30 ولاو كيديروا 28 يورو. هادوك لي فيست اللي كيجيو اون جين ومن الداخل كيجيو هكا سخيخنين، كاينه هكا بالبلو بالغري. هادي سور فيتمون، كاين لو او ديالها وكاين لو با. كاين لو بونطالون، لو او كيدير جو بونس 10 يورو او ليو دو 20 يورو كيف ما كتشوفوا. وحتى لو بونطالون حتى هو كيدير 10 يورو او ليو دو 20 يورو. هادو حتى همايا دي او ديال سور فيتمون، حتى هما كيديروا 10 يورو. عنده دي سويت كاينه بهاد لو نوار كيف ما كتشوفوا. في الغايون ديال الام ناقصين فيهم بزاف، ناقصين با مال دو شوز، ناقصين بريسك في كلشي الا في لي بيجاما ما ناقصينش. هادو كيديروا 10 يورو او ليو دو 20 يورو. وهذا كيدير 8 يورو او ليو دو 16 يورو. هادو كانوا كيديروا 18 ولاو كيديروا 10 يورو. هاد لو او ديال بحال ان سويت كاب بلا كابيش ديالها. هادو كانوا كيديروا 30 يورو ولاو كيديروا 25 يورو، بحال امبيرميابل، بحال اون فيست كتجي على هذا الشكل بالفيغ وبالبلو. هادو ديال بينوار ديال لي زوم كانوا جو بونس كيديروا 22 ولاو كيديروا 12. نتاكد من البري. كاين بهذا الموديل هاكا وكاين بهذاك الاولاني اللي شفتو كيجي على هذا الشكل. ها هو كيديروا 10 يورو او ليو دو 22. هادو بونطالون كيديروا 10 يورو، حتى هما كارو بحال هكا. ما ناقصينش في لي بونطالون، ناقصين غير في هاد لو موديل جوبونس، ما ناقصينش في لي جين. هادو كانوا كيديروا 19 ولاو كيديروا 10 يورو. حتى لهنايا وصل الفيديو ديالنا. نتمنينا الاعجاب ديالكم. هادي اللي بغى يعرف بري مارك ديال ليون بارديو، يعني بالنسبه للناس اللي كيسكنوا في ليون باش يمشيو ليها من حد الصول ديال الله بداو. وخليت لكم الراحه الى الفيديو المقبل ان شاء الله.